سندويش دياي بس بنكهه شاميه، مكعبات دياي على زيت زيتون وملح وفلفل اسود، زعتر فلسطيني، صماق، واكيد ثوم مبشور وشويه روب، وباقي الروب تسمي عليه وتاكله، واكيد خلط. وكل ما تمت التتبيله فيها اكثر خلت نكهات اكثر. وابتدي تشكهم في الاصياخ، شويه زيت، حرك الطابه، ويب الحلوين، خبز صاج حط فيه لبنه ومسحها، رشة زعتر، رشة صماق، يجيب صيخ الدياي وسحبه، شوية فليفلة، شوية زيتون أخضر أو أسود، وطماط، ولفه، باخذ زيت ويجيبه، وباخذ زيت، أمش، وقول عليه بسم الله. في المخ برا السندويش.